بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله بالحق. لقد صدق الله رسوله بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى محمد رسول الله محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه